السلام عليكم عمي. شنو هو؟ هاني، بغينا نسولك واش عمرك تعاطيتي الخمر؟ شنو هو؟ انا بغي ما قاريش انا. الخمر، الخمر. خمر، oui. نقصوا لنا شوية من الخمر. الثمن ديال الخمر اللي في المغرب ما كيساعدش هاد الناس، ما عندهمش امكانيات باش يشريو شراب رخيص، يشريو شراب غالي. الشراب يديروا ليه 10 دراهم. لا، ما علاش ما تعطيهاش ليه؟ عطينا فيها 20 ريال، دابا نوري عطينا فرانك وديش وما لو يهمكم فيكم الصداع. انا قرعت ناكل بنتي حرة والفحال خويا. اول حاجة كاينه، ما عمر شي واحد سحر عليا. حنا حيت حنا دوك السكيري ما كيشد فينا السحر بعد، دير فراسك. ويلي، شكون قال هاد الهضره؟